ترللي للي ترللي، محبوب مغنج يا دلي. أنا كنت جاية السوق، قاعدة أتمشى، وكان عندي كذا مشوار، وطلعت مع رفيجتي الصبح، مع إن رحنا تريقنا. ما أقدر أخذ راحتي بالأكل إذا كان أحد معاي وأول مرة أطلع وياه المطعم وكذي. فاللي صار إني أنا ما كليت عدل، يعني ما تريقت عدل، و شالوا الأكل اللي قدامي وأنا أبي أبكي. صدق والله أكلمكم جد، والله كنت أبي أبكي إني أنا يعني ما كليت عدل. فالمهم مريت مطعم زين وخذيت لي شيء، فهذا الشيء ما ينوكل بالسيارة، بس مضطرة اني اكل لان قدامي طريق ساعة على ما اوصل البيت، فاذا انا يعني ما كليت وراح ابكي، راح ابكي علي، يمكن يصير فيني شيء. يوعانة يوعانة ميتة يوع، ما اقدر ما اقدر. فقلت اكل واحركم شوي. شوف يعني انا شفت ديايه وهي تلف بالفرن، وهي تلف بالشوايه وتنقط دهن. قلت لا لا لا، لازم اخذ، لازم اخذ. انزين شرينا الديايه اللي تلف تلف تلف. wow wow، ذمتكم لو انتم معاي ما تخلون الديايه كذي، والله ما تخلونها، والله ما تخلونها. فانا قلت له شنو؟ قلت له حط لي خبز، حط لي شوكه، حط لي ملح، حط لي كلينكس، انزين عشان اقدر اكل. فالحين راح اكل زين، فالحين اقدر اكل. ورحت صالون رفيجتي، غسلت ايدي طبعا، غاسله ايدي عشان اقدر اكل. ودي تشوفون بس وانا اسحب فخذ الديايه. والله صدق يوعانة، صدق والله والله يوعانة. ما اقدر انزل الجامات لان تبخرت بالريحة. زين ما اقدر اسولف وايد لان باكل. حار. لو في شوية صلصة، صلصة ثوم، كل شيء. يعني الخبز سعره غير، الدياية غير، السيرفس ياخذون فلوس. ما ادري كل المطاعم ولا بعض المطاعم. خلوكم وياي شوفوني. بصوا بصوا بصوا. حاط لي الورقة هذه فيها مثل توابل عشان احطه فوق الدياي، بس ما يمدي، ما يمدي، يوعانة ما اقدر. انتي بس خليك وياي. لما تجين تركيا لازم تجربين دياي الشواية، ديايهم حلو وايد حلو. كنت وايد جوعانة الحمد لله. طبعا ما شبعت انا، بس والله ما في دهن وايد. هذا ويا شوي شرب. خلينا نكمل الدياي، خليك وياي. خليك وياي. ديايهم لذيذ، ديايهم ما في توابل والله العظيم، دياية بيضة. بس يمكن فلفل اسود، يمكن ما في زفر، ماكو شيء، ما ادري. لا حد يكلمني، لا حد يكلمني، ما تحكيش، ما تحكيش معي والله، لا حد يصوبي. لحم ناعم. اخر لقمة ونروح. قدامي ساعة اوصل البيت. الشوارع زحمة والله، يقولون عندنا زحمة، شوارع زحمة، بس هني ما يلفون على بعض، لا ما يلفون ولا يعصبون. يمكن طق الكرنتيت بخر يعني، بس يلا bye bye.